احنا ناكل بوظة، قاموا جمدوا اكثر من البوظة اللي على القمع. العمو بيقولوا لك الحق على المسؤول، ولك هي طريت وشي وكنت الطف من اللطف عم لك، وكلنا مقرعبين فعلا ما بنعطول. جمدوا. ولك شبك ليش عم تضحكي؟ لك والله ما في شيء.